السلام عليكم من جديد. هذه الجزء الثاني تاع ندخلوا ال bleu blanc ان شاء الله تاع بير الجير. كاين واحد في مارافا وكاين هنايا في بير الجير. ها راه الزيت راه محطوط، السكر ها راه. دخلنا بدينا هادو مشروبات، الطوماطيس تاع القوطي، الملح. قلت الحاجة الاولى نرفدها، نرفد السكر. الزيت راه على راسه، راه ما شاء الله كاع. كاين فلوريال، كاين عافية ولا صافية، هذه عافية، كاين رويال، كاين كل خير، اوليور، كاين غوايال، كاين خير الله. حنا دائما نبغوا نجو هنايا parce que الاسعار مختلفة بزاف على الحوانيت، ناقص بزاف وكلشي كاين. الفوقه تاني كاين المواعين و produits cosmétiques. حوس على السكر هنا، les produits تاع ال nettoyage كلشي كاين. وهادو تاني comme promotion، السليلات هادو شابين، هادو يديروا 30 mille. هادي دير 30 mille، وهادي مدورة شحال دير؟ دير 30 mille تانيك. هذاك وهادي 10,000. واه ينقوا به هذاك. هنا المشروبات، حمود 8005 سيليكتو تاني تاع 1 لتر. شامبينيون تعقل هذاك الزبدة اللي شيناها كشابه، ما مشيناهاش منه. كي شفت هذه تفكرتها. محمد موتزاريلا، الكودا، هذه fromage de chèvre، وهذا تاع البيدو. موتزاريلا كاين انواع. والبنية قالت لي راه السكر راه من هنا، دوك نشوف السكر. هنا صوالح تاع ال maïs، صوالح المعلبين، الاناناس، ال salade de fruits، champignons، زيتون، حمص. ديها شامبينيون كل كبير تاع صحاب الولائم. شهوة ها هو. وهنايا كاع الانواع تاع les pâtes à tartiner، كاين ماشي غير نوتيلا، كاين كلشي. تانيك chocolat en poudre، يعني كل واحد على حسب budget تاعه. نسكويك كلشي. الشوكو تاعنا ايديال. هذه ماشي نوتيلا، تختينيلا. ما شفتش le prix تاعها. لوتوس ها ولا السكر راه كاين. شرينا 2 كيلو في 2 كيلو. les palettes تاع السكر عليهم الغاشي، ما نقدش نصور لا غالب، الغاشي راه على السكر. دوك الا دورت الكاميرا هكا خفيف ظريف، غير ركزوا معايا وصاي. هيا carte noire، سمحي لي بنتي. ها هما les palettes تاع السكر، ها ولا السكر. هذيك ولا tomates séchées. وهنا كاع les sauces، soja، كلشي épicé moins épicé، صلصه البيتزا، الحار. ها وافتنا منه صح. الزيتون تبارك الله صح. معليش ما تديش. هادو كاع انواع تاع زيت زيتون، يعني بالبيدو الكبير حتى للقروع الصغار، وكاع الانواع وكاع الاحجام. طلعنا في الاسانسور، تبغوا تطلعوا في الاسانسور، تبغوا ب les escaliers. هنا côté تاع la vaisselle، تاع صوالح البحر، تاع ال marché، تاع كل شيء. الكراسي صغيورين هادو 60,000، وهذا 45,000، وهذا 35,000، وهذا 26,000. عميق. هادي تاع البيض يدير 25,000. كلشي كاين بلاستيك. هي 24,000 هادي. baignoire pour bébé هادي دير 150 بلا baignoire، وين يجمع ال bébé هكا باش يقعد في لامان. هادو 17,000، هادي 18 خير من برا. برا هادو يوصلوا حتى 30 35، ايه 7,000 10,000. كلشي كاين، البلاستيك، les rideaux، كلشي كاين، كلشي حتى les ornes. les ornes ان شاء الله راهم مغيريني هنايا، كل ما نجي نقول نشري. كلشي كاين ما شاء الله. محمد محمد هادو سنياوات بلا طابله، شوفوا تحطوها هي عندها السني عندها الرجلين، شوفوا les motifs تاعها يتبدلوا. ها هي لا هكا، راه كاين. شوفوا كاع هادو تاع المدورين، وكاين هادو تاع مستطيل. بلا عليكم طابله. هذه كبيرة عليهم، هذه كاع ما شاء الله، هذه قاعدة كاع نحلو فيها المسمن والرقاق. تكون تخدم في الارض كاع ما تنغبنش. شوفوا ما شاء الله les motifs يتبدلوا. هذه تانيك برجليها. هادو تاع العرضات وكاع، surtout اللي يكون عنده داير في الدار بلا عليه ما يقعد يكري في الطوابل هذوك الصغار، ولا surtout اللي يكون مفرش في الارض. صوالح تاع الدار، les salles de bain. كما انا ننصح كاع المشاهدين المشتركين وغير المشتركين باش يجوا ال Bleu Blanc هذا تاع بير الجيل تاع مارافال، شوية moins d'articles على هنايا. هادو اللي فيهم روبيني تاع les jus تاع كاين القضايا اللي فيهم حتى زيت زيتون، بصح هادي généralement pour les jus. هادي دير 15 لتر 3400، وهادي 2700 وقيله ماشي زاجه. استنوا تشوفوا نشوفوا. هادي 12 لتر، لا زاج ما شاء الله. هادي تاني زاج، واه زاج ما شاء الله. وهادو تاع les épices كما قلت لكم، كاع les budgets يجيو هنايا، كل واحد على حساب ما راه باغي. مصباح تاع البحر تاع بلاستيك، شوف كي تاع بلاستيك. هادو ما شاء الله. كاع انواع الصوالح اللي تبغوا ديروهم، الحلوى، القهوه، les pâtes، لاتاي، السكر. غادي نعاودكم، السكر راه كاين في bleu blanc ناخي، كاين تاع 2 كيلو، كاين تاع كيلو. هادو المقالي، طواجين، les sauteuses. Les marmites. جيبها. Les cocottes يغيروا ما شاء الله. وهادو تاع اللي طيبو تاع العرضات وكاع، شحال يدير هذا؟ 320 mille. كيما حنا نقولوا بكري كنا نقولوا الريشة. وهادو les poêles تاع شحال من compartiment، ها هي فيها شحال من compartiment، ها واحد زوج ثلاثة أربعة، ها هي البلاكار. حنا هذا ما نبغوا ننسى، انا عندي منهم بزاف بزاف ومن الكبار عليهم دستهم في دارنا بلا ما ان شاء الله نرحلوا. انا السيدات هذا ما يبغوا. J'espère الفيديو تعجبكم ان شاء الله. شوفوا كاع خاطركم راه هنايا، كاع واش بغيتو. هنا عاودت وليت منا، خرجت منا في هاد الجهة اللي كنت فيها باش كنا ندخلو في les rayons نعاودو ندورو. هادي تاني multi-usage تاع les pancakes، تاع les crêpes، البغرير يبغيو يديرو فورمه صغيرة. L'appareil تاع القريوش تاع البقلاوه شحال دير؟ 10900. La marque Impérial، Imperia ماشي Impérial. وهنا تانيك كاين اللي تبغي دير تانيك المبسس ديرة rond، surtout لي يكونوا يبيعوا برا. وهنايا في le bout تاع المواعين كاين تاني جهة تاع cosmétique وتاع النعايل وتاع صورتهم شحال من خطره. ونسيت باش نقول لكم بلي تحت تاني كاين une boucherie، boucherie فيها كاع الدجاج والغنمي والكريف وال veau وكريف. كيما هادو بدعيات 120 mille. شوف كي دايرين، لا تاع كل يوم، حاجة تاع كل يوم. كيما هنا كاين بيجاما تاع دراري صغار 55 mille، هادي ما تفوتش 8 9. واو هادي شوية كبيرة بصح ما عرفتش شحال le prix تاعها. شو شريتو؟ Porte-clés. واو دوك شوف هنا بدعيات هادي 50 mille. واه دوك نشوف ما كاين تاع رجال تما، لا كاين غير تاع رجال. وهذه شحال دارت؟ هذه شابه، هذه 85 وهذه 80 تاع الفولاغ. هذه شابه، هذه تاع الفولاغ. وهذه 100,000. راه كاين وهذه لهم بزاف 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 يهضروا عليهم. بصح شوفوها، شوفوا شوفوا، طاحت لي 100,000. même البيضة، ها شوف même البيضة 100,000. بصح تلبسوها غير خطرة ويروح لها ال motif. راهم في كاع les couleurs. ومن ال cosmétique هما les déodorants اللي يكونوا مقطوعين des fois تلقوهم هنايا كيما Ushuaïa مقطوعة. هادي Ushuaïa راه باقي وقيله زوج ولا تاع الرمان. هادي une bombe atomique تاع déodorant ما شاء الله. وفلوكس هادي ننصحكم بها، هادي وريتها لي واحد الاخت. فلوكس ما امنش راسي، البارفان تاعها يجي شوية Rexona وشوية Dove. كاع اللي يكونوا مقطوعين تلقوهم هنايا. هيا Sanex تاني، لا هادي Wanex Mon Savon المقطوعة، ها هي. لا هادو ضربت عليهم كاع وهرن، هما هنايا la gamme Ushuaïa وكاع راهي مقطوعة. شوفوا Dove شحال راهي دير. ليستيك كان منا ومن بعد عاود شوف منا. دوك نشوف لك ولدي. Côté homme هادي وهنا les produits تاع les bébés. شوفوا les rayons كي مستفينهم ما شاء الله. نعم واه les produits تاع les bébés. وهنا les soins تاع الزيوت. دوك نعاود نولي لهم. Gel douche هذا، لا gel douche واه لا c'est un lait pour le corps Dove. بصح هذا غير c'est un soin ماشي gel douche، un soin pour les mains pour le corps. هذا تاع الرمان gel douche واه gel douche Dove راه 25,000 واه 25. بصح كاين تاع الرمان وكاين ما شاء الله. ها هما هادو les gels nettoyants Neutrogena. كاين لا صح هادو les gels douche و les crèmes Neutrogena و Clean and Clear. نحاول شوفوا كي نشوف حاجة شابه. انا هذا شعان من عام بهذا ما كانش حاجة اروع من حاجة من Enchanteur. بصح اللي نحوس عليه تاع الورده الصفراء ما كانش. هذا طالك غير جربوه، غير جربوه، ما تولوش تقدو تقعدوا بلا بيه. دوك نشوف هادو les senteurs الاخرين خاطر انا نبغي غير الصفر. شعلي ديدي 45. صدقوني اللي تبغي ريحه فيها تقعد وتدوم هذا Enchanteur. انايا هذا الاصفر نضري نلقاه في الورده الصفراء الاخرى، بالك بدلو غير الورده خاطرش كيفاه كيما اللي كان عندي الاصفر الاول. راني ديت واحد اصفر هذا وديت هذا. Les gels douche و les shampoings تاعه jamais سيتهم الصراحة. ها ولا كاين Pantene les shampoings Nivea. كاين هذا الماسك، هذا كنت نديره بكري، هذا شباب ما شاء الله قبل ما تغلى الحية. كاين Fructis، كاين Gliss، Dove، Franck Provost. نوريكم بنتي دات هادو. Ultra doux هادو. كاين هذا وال mauve ال violet هذا تلقوه rarement وين تلقوه، هذا déjà يدي 120 mille وهذا 125 mille. هنايا ال rayon تاع هذا un تاع cosmétique ولا deux، ولا deux à moitié prix، زعما ماشي حاجة غالية. لا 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 كحل. اي زعما هذا او كحل. شوفي قاري، شوفي لي في هذا ما كاش تيسر وبهذاك كي هذه ديري لي هادو كاع بويضين. هنايا 30 mille، 40 mille، 20 mille. هذا مش عارفه شحال يدير le prix تاعه، هذا ماشي le vrai، le vrai يدير وقيله 140 الف. هنا les lisseurs Babyliss، les sèche-cheveux، كل واحد و le prix تاعه. هادو تاع les rangements تاع دراري صغار. هنا كاين باب، وهنا les tiroirs بنات ووليدات دير 390 وهذه 375. Je pense لا من 390 ولا 375. هذا يدير 19000 منقصوله. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. كلشي راه كاين وصوالح اللي مقطوعين لقيناهم هنايا، كيما les produits cosmétiques كاع اللي كنت نحوس عليهم لقيتهم ما شاء الله. السكر كاين، الزيت، كلشي كاع المواد الاساسية. ما تنساوناش ب les likes احبابنا. من Bleu Blanc بير الجير نحييكم ونخليكم بخير وعلى خير. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.